ما تمشي شويه هي كتقول له خصك تخرج من لازون دو كونفور خصك تلاحظ تخدم اكسيتيرا الوغ تخرج من لازون دو كونفور بحال هي هاد البلاصه هادي فيما كتجي تخرج منها واحد السيك شاد من السباط ديالك شحال الناس تبعتي كيردك بحال ملي كتهضر مثلا مع شي واحد كتقول له غادي تجي تاخذ لا بارول بوبليك يعني واحد المثال غادي تاخذ الكلمه قدام الناس ويمكن اكثر من 75% ديال الناس تخلعت حياتهم هي يهضر قدام الناس هو ما عندوش لابيتود وكيفاش كدير شحال زعما واحد ليغور اللي كنا كنديرو بزاف يا سير كيما انا درتها انت غديرها كيما وصلت انت غتوصل غير سير ما تخافش انا معاك انا حداك وكتبقى تموتيفيه فوالا كتموتيفيه في الخوا الوغ بدا يدير لك خاطرك مره جوج ثلاثه واحد النهار ما يقدرش يبقى يجي يهضر قدام البوبليك علاش باسكو ما عطيناش شنو خصو باش ما عطيناش شنو ان فيت كيفاش ممكن تنجح بلا ما تخرج من لازون دو كونفور هي غادي تكبر ديك لازون دو كونفور كيفاش غتكبر ديك لازون دو كونفور ما يبقاش يجيك مثلا خدينا المثال ديال تهضر قدام الناس كان كيخلعك هي غاديفلوبي لي كومبيتونس دونك كلمه السر هنا هي الديفلوبمون ديال لي كومبيتونس غاديفلوبي لي كومبيتونس ما تبقاش تقلب على الموتيفاسيون علاش الا جينا خصنا نعطيك الموتيفاسيون باش عاد تخدم الا مشيت مشات الموتيفاسيون الا عطيتك لي كومبيتونس واخا مشي تيبقاو معاك لي كومبيتونس فهمتوني اش بغيت نقول دونك فوالا اون كلي وبدات لا كلي الاولى ديالها هي يعني الخطوه الاولى ديال هذه العمليه هي لا بريز دو نوت هي تبقى تاخذ دي نوت وبدات هذه الا كان عندي شي سر غيكون هو هذا يعني في لاجوندا ديالي عندي لا ليست كونتاكت مناجيرهم جابها لا بريز دو نوت فيما كنسمع شي حاجه فيديو انترفونسيون كل واحد منكم في هذه المده اللي دوزت هنا في الزين بزاف منكم تعلمت منه شي حاجه ولكن علاش تعلمتها حيت كنت كناخذ دي نوت وكنراجعهم وكنولي كنأتكرهم حتى ما بقاش عاقل هذه تعلمتها كتولي ديالي بحال هاد لا ديفينيسيون مثلا ديال النيتورك ماركتينغ جو بونس ما عقلتش كاع شكون قال من هنا والفيلم اللي خدمت منه هذا سي شو كومون انا جو ديفيني السيكتور ديالنا سي واحد لو ديفلوبمون بيرسونيل كتعرفوا شحال الناس اللي كيقلبوا على تو سكي كوتشين بيانات ديفلوبمون بيرسونيل حنا اون ا دودون انتيغري فابور براتيك في لي كور دي زافير كونكريت تعلمت لي زافير ولكن لي زافير اللي تعلمتهم مع فوريفر سي اوتر شوز علاش باسكو عندي ديك لا شونس ديال ديما فرصه ثانيه عندي ديما اون دوزيام شونس العكس لا كون درت واحد كريدي جو لونتربرونور معقل في 2003 ولا 2004 دونك باتاتر ما عمري ما كنت نفكر في لونتربرونيا الوغ ما عندي ديما اون دوزيام شونس اللي كتخلصك باش تتعلم تشوف واحد لاكتيفيتي اللي كتخلص باش تعرف فيها شكون هنا اللي لي اف بي او اللي معنا ولا خداو لا ريكونيسونس ديالهم لي نوفو اف بي او عرفوكم الزوج ديالكم تفاعلوا معايا كنت اي لي زوط غنطلبكم تفقوا عليهم باسكو دار واحد البروغرام البروغرام اللي كنسميها شت اونكور اكثر من 90% ديال الناس اللي بروبوزيت عليهم لافير اكثر من 90% فين فشلوا في ديك الخطوه الاولى لانه يبدا باقي ما فاهمش خصو يعني كيمشي لو روبير اللي عندو قدام خصو تيفهم كلشي عاد يبدا الوغ كو لابرونتيساج كاين دو كتعلم سون ريسك في ان تيران فيرتيل واحد التيران واجد يعني واجد بزاف راه شفتوا اللي شافوا لي فيديو ديال الغالي ديال ستوكهولم ماشي تيران واجد دابا زعما غير حط صبعك راه تدي شي حاجه هاد الموجه اللي جايه ديال فوريفر اون فا بارلي تو تالور والانفستيسمون ديجا دار alors encore mais puisque on a des grands entrepreneurs وكتقول له فوالا tu peux atteindre ça كذا معاك بيزنس بلان ها بيزنس بلان ها شنو كيتربح كتجي غريبه كيفاش يمكن ليه يربح يعني avec un peu de temps bien sûr 2-3 ans un entrepreneur qui raisonne في 2-3 ans ممكن تربح سكونغا un petit investissement mais l'investissement déjà دار فوريفر انفيستي des milliards et encore حاجه اخرى مهمه كتخدموا فلوس لي ماناجر ديال لي زيكيب ديالكم ديما كنبغي ناكد عليها ونعاودها راه هاد لا شونس d'être une équipe comme ça c'est زعما سي اون شونس فوالا انك كتخدم فلوسهم وبليكسبيريونس ديالهم الوغ باش نرجعوا لي باز ديال لاكتيفيتي ديالنا باسكو كيما كيقول لك لو جيني لو رون سامبل شحال ما كانت لي شوز سامبل شحال ما غادي تمشي بعيد شحال ما تسامبليفيتيها شحال ما عقدتيها شحال ما واحد يقدر يزيد القدام الوغ لا بروميير شوز كونسومي كيفاش كتكونسومي كنت كنضيع الوقت مع بزاف الناس باش نبدا نشرح ليهم dentifrice, savon, j'ai d'autres. Alors que ça marchait déjà, qui est déjà ouais. Et tout ce que vous voulez, un autre produit, je pense que je peux dire genre, c'est les techniques de vente. Alors tu une technique il y a encore une analogie. Moi je m'arrête chaud,
باغي تشرب دابا اوكي شنو بغيتي تشرب يعني ne pas compliquer les choses recommander شي حاجه هي لا باز ديال لاكتيفيتي اوسي recommander شي حاجه اللي كديرها قبل الفوراغر كتجي الفوراغر كتبغي تعقدها خليك في لا سيمبليسيتي et la première compétence que je vais développer c'est la prospection. Il y a la prospection. Alors, disons une activité, la prospection fait des volets, mais où le volet où il y a invité les stars de l'NS. Peut-être que ça va aller chez événement familial ou là, mais tu compliques pas les choses, خليك toujours la simplicité. Ils disent oui, forever elle est un intérêt de prospecter, on t'a offreur, حيتلك تسميني في la douleur. Et la douleur tu es attaché émotionnellement du résultat, on va voir ça tout à l'heure. Et la quatrième chose, où il y a مهم بزاف, c'est-à-dire pilier de l'activité, هي كنخدموا لك على l'exemple. L'équipe ديالي مهما كدير داكشي اللي كنقول لها دير, كدير داكشي اللي كتشوفني كندير. تصافق معايا. دونك انت هو le premier exemple. انت هو le premier motivateur ou démotivateur في l'équipe ديالك. انت بين كتجي لا موتيفاسيون بين الا ما درتيش انيماتور ما يديروش انيماتور ما درتيش ماناجر ما يديروش ماناجر etc. Alors d'abord غادي نطلب منكم فريمون تبقاو كوم سا ساكتين شي شويه وغتحسبوا معايا حتى ما يكون لا حوار ثنائيه بلا ما تقول لا ريبونس اللي ياك غتحسبوا معايا واحد ليكيب بويض اللي غيديروا واحد لي باس غيباسيو بيان سور كورة دو باسكيت داكور غتحسبوا ليكيب البيضاء شنو ليكيب اللي لابسه بيض داكور غتحسبوا عدد ديال لي باس اللي بيناتهم وفي الاخر اون فا فوار داكور تروح ما يهضر مع الاخر كاين شي مقيم لا نو alors واحد جوج ثلاثه سا كومونس حسبوا لي لي باس ديال ليكيب ديال البيض سي بون شكون اللي لقى 13 الباس 13 الباس شكون اللي لقى 14 بون شكون اللي لقى 15 سي امبوسيبل شكون اللي لقى 16 امبوسيبل مايمكنش الوغ سي فو بلي غنعاودو عندكم فرصه ثانيه داكور خليكم ياك لو سوكسي كيبغي لا كونسونطراسيون ياك كيبغي كونسونطراسيون في النجاح وعاد نبقاو كونسونطري عاونوني نقولوا فوالا غنعاودو شكون اللي لقى نتيجه مختلفه هذه المره شكون اللي لقى نتيجه اكثر من 16 لقى نتيجه مختلفه حاس 14 شكون اللي المره لقى 16 شكون اللي لقى 12 ايش اللي لقى 12 15 واخا عاوني نقول شكون اللي شاف شي حاجه شكل واحد جوج ثلاثه اربعه ميم با الربع ديال الصاله شكون اللي شاف غوريلا شفتوهاش؟ شتي غوريلا؟ شتي غوريلا في البازي ليه غوريلا؟ لاصال شاف هذا الغوريلا بورتون باينه اكزاكتومون وخدات وقتها Alors, je vais le message. En fait, c'est ce qui se passe, ni que tu sois attaché émotionnellement au résultat, ni que tu sois ou barrer le résultat d'abord. Alors que
peut-être واحد لو سولاجمون انا كان عندي في الديفلوبمون ديال لاكتيفيتي منين وليت كنركز على الديفلوبمون ديال لي كومبيتونس وكان الريزولتا متيقن وامن وعندي اليقين انه جاي باسكو يعني جو ديفلوب لي ميسكل ديالي جو ديفلوب لي كومبيتونس ديالي لدرجه ديك الهوس اللي كيكون بدات عند بزاف ويلا هاد لاكتيفيتي ما بقاتش ويلا وقع ولا جي لي كومبيتونس ça me fait pas peur. ملي كتعلم دي كومبيتونس دي كومبيتونس اللي يفيدوك بزاف د الحاجات اخرى في حياتك ما تبقاش فوكس غير على داك اتاشي ايموسيونيل ريزولتا واللي كيخليك هادشي هاد الغوريلا هادي هاد الغوريلا هي كتجسد بزاف د الحاجات